بعد ما شلنا كي درنا جبدنا لا فونكسيون دوند اللي هي في دو اكس في ليكواسيون ديال شرودنجر ستاسيونير. شنو بقى لنا دابا؟ بقى خصنا نحددو لي كونستونط او بي ونشوفو شنو هو اللي فيزيك وشنو هو اللي ماشي فيزيك، خصنا نشرحو علاش. اوكي دونك اون ديكومبوز. دونك اول حاجه كندير فاش كنبغي نحل ليكواسيون ديال شرودنجر هي كنديكومبوزي لو دومين دو اكس اون سو دومين اولا لي ريجيون كيما شرحت لكم مثلا هنا في البوي انفيني. دونك هنا كيبان لكم بان عندي 3 ديال لي ريجيون. علاش؟ حيت عندي في كتغير ب 3 ديال الطرق، سواء كتكون كتساوي لانفيني في هذه الحاله، كتساوي زيرو في هذه الحاله، كتساوي انفيني في هذه الحاله. دونك هذا غير مثال ديال بوي بوتونسييل اللي هو انفيني. بيان سور بوي بوتونسييل ماشي غير بوي، دونك حتى انا غادي يكون عندي 3 ديال الحالات بيان سور شرحناهم في الفيديو اللي فات. ليطاب الثانيه هي كنكتب ليكواسيون ديال شرودنجر انديبوندون دو طون في شاك ريجيون، يعني كنكتبها في الريجيون الاولى، في الريجيون الثانيه، في الريجيون الثالثه. اوكي مثلا في كتساوي في 1 في واحد لا ريجيون 1، في 2 في لا ريجيون 2، وفي 3 في لا ريجيون 3. اولا بالنسبه لا مارش كنكتبوها كتكون عندي غير جوج ديال لي ريجيون، دونك يكون عندك جوج ديال لي في 1 وفي 2. الحاجه الثالثه هي on identifie les différents termes des solutions dans chacune des régions, les ondes planes monochromatiques et les ondes évanescentes. donc زيد هنا قلت بان هاد لا سوليسيون هادي كتسمى اون اوند اللي هي ايفانيسونت، وهاد لا سوليسيون هادي كتسمى اون اوند بلان مونوكروماتيك، يعني عندها نفس الشكل ديال لوند بلان مونوكروماتيك. اوكي دونك هنا قال لك كنحاول نكتب ايدونتيفي واش عندي اوند بلان مونوكروماتيك ولا عندي اون اوند ايفانيسونت. Ensuite, on élimine les composants non physiques de la solution. Bien sûr, غادي نشوف كي كندير نحدد les solutions physiques ou les solutions ماشي physiques. Donc كندير l'analogie مع l'optique. Donc une onde incidente réfléchie ou transmise dans le cas des ondes planes monochromatiques. ou là pour les conditions de convergence pour les ondes évanescentes. غادي نشوف donc هادشي كامل غادي نشرحهم في هاد الفيديو. Conditions de raccordement. Donc on a vu que la fonction d'onde et sa dérivée doivent être continues au point de discontinuité des potentiels finis, c'est-à-dire au point de changement de région. يعني فاش كندوز من région à région, la fonction d'onde elle est toujours continue. يعني في les points de discontinuité ديال البوتنسيال نسموها هذه، يعني مثلا البوتنسيال كيكون discontinu هنايا، mais la fonction d'onde في هاد la région مثلا في 1 مع la région في 2 كتكون ديسكونتيني في هذه النقطة مثلا x est égal مثلا a. دونك هنا يمكن لي نكتب بأن في i في البوزيسيون a كتساوي في 2 في لا بوزيسيون الفونكسيون كتخدع على حاجة واحدة أخرى، هي بأن حتى لا ديريفي بروميير حتى هي كونتيني، دونك حتى هي يمكن لي نكتبها على هذا الشكل. بالنسبة هنا في a وحتى في b حتى هنا عندي نفس القضية. دونك إلا كانت هنا عندي في 3 دونك حتى هنا يمكن لي نقول بان هذا هو بوين دو ديسكونتينيتي ديال البوتنسيال، حيت البوتنسيال كيدوز من في للزيرو يعني دون مانيير لي هي بروسك، يعني كيهبط نيشان عليه كنقول بانها ديسكونتيني. لا فونكسيون نوت خصها تكون كونتيني، يعني حتى هنا يمكن نكتب بان في 2 ديال في النقطة بي كتساوي في 3 في النقطة بي. دونك حتى هنا يمكن نكتب بان في 2 في النقطة بي كتساوي في 3 في النقطة بي، و بيسك لا ديريفي حتى هي كونتيني في 2 نقطة B كتساوي في prime 2 3. Donc هادو هما les équations de continuité. Donc les conditions de le cas du potentiel infini, seule la fonction d'onde elle est continue, sa dérivée n'est pas continue. Donc هذه الحالة الثانية هي فاش يكون عندك potentiel infini. في هذه الحالة غير la fonction d'onde اللي كتكون continue، la dérivée ما كتكونش continue. On détermine les différents constants d'intégration. Donc هذه هي l'étape 5. Donc هذه l'étape 4 l'étape 5. كنحدد لي كونستون دانتيغراسيون بهاد اللعيبه ديال الكونتينيتي و ديسكونتينيتي. كنحدد لي كوفيسيون دو ريفليكسيون. دونك هنا ما عرفتش واش نشوف شنو باقي، جو بونس هادشي اللي غادي يكون غادي نخدمو على زيكزامبل. دونك هنا كنديفيني واحد لو كوفيسيون دو ريفليكسيون وواحد لو كوفيسيون دو ترانسميسيون. وكنعرفو بان اون اونde plane il peut être représenté par un flux de particules et les rapports entre ces flux permet de déterminer RET. Donc en effet, le nombre de particules par unité de temps qui passe fois le point x est donné par le courant de probabilité défini par donc le nombre de points, donc à G ou le nombre de particules par unité de temps ou Vg fois le module ديال phi au carré. و Vg هي h bar k على 2n. OK donc Vg هنايا راه هي p h bar p
و بي ما تنساش هي ام في، دونك هي تجيك هنايا هي لاخر. هنا معرفتش بلاتي نفيريفيها. هنا قلنا جي إيتيغال لا فيتيس دو جروب جو بونس هي الديريفي ديال اوميغا بارابور ا كا ولا الديريفي د كا بارابور اوميغا. هنا نتايج قاعد بدات نشوفو، قال جو بونس هي الديريفي ديال كا بارابور اوميغا فوا الموديل ديال في او كا. دونك الفيتيس تفاز نسيت الديفينيسيون ديالها. الديريفي د كا، دونك هنا كا كيما قلت لكم هي الغاسين ديال دوزيام او على اش بار كاري. او هي اش بار اوميغا، دونك هنا معرفتش واش تخرج لنا شي حاجه، كنعرف بان او هي اش بار اوميغا اللي هي اش بار او كاري كا او كاري سور دوزيام. دونك الا درت الديريفي هنا والديريفي هنا شنو تجيني اش بار ديت اوميغا ايتيغال ا جوج اش بار جوج كا ديت كا على دوزيام. كتمشي هادي مع هادي غتبقى لي بان ديت كا على ديت اوميغا شنو هي ديت كا على اش بار تمشي لي مع هاد اش بار غتبقى لي هي جوج ديت كا على ديت اوميغا. جوج تهبط لتحت، جوج كا تهبط لتحت، دونك تجينا هنايا جوج كا. شنو باقي واحد اخر، واحد الام غطلع هادي، دونك جو بونس هي ديت اوميغا على ديت كا. دونك الفيتاس دو جروب هي ديت اوميغا على ديت كا اللي هي دو كا جوج كا على ام. اوكي بلاتي ناقصين هنا واحد الاشبار، هنا راه عندي واحد الاشبار او كاري، دونك هنا جوج اشبار كا وهاد الجوج هادي بلاتي هاد الجوج اللي كانت عندي الفوق درنا هبطت لي لتحت. معرفتش واش داير هنا، دونك هي اشبار كا على دوزيام. دونك لا فيتاس دو جروب نورمالمون هي الديريفي ماشي لا فيتاس دو فاز اللي هي اوميغا على كا. اوكي دونك هنايا بهاد العلاقات باش تعرفو كيديرو تخرجو هاد المشاغل هادي. انا صراحه ما كنحطش العلاقات، اي كنحاول نتخدم لي ديمونسيون ونتخدم. اوكي دونك هادشي اللي عندي هنايا لو كورون دو بروبابيليتي كنعرفو بان الى كونسيرفي، دونك ديال لانسيدونس كيساوي ديال ريفليشي بليس ترونسمي. بحال الا عندك واحد لوند مثلا لوند انسيدونت، بيان سور لوند انسيدونت فاش كضرب في واحد لا سيرفاس كتعطيني واحد لوند اللي هي ريفليشي وشي حاجه اللي هي ترونسمي. اوكي دونك هاد لا كونسيرفاسيون هاد لو كورون دو بروبابيليتي كيكون كونسيرفي، يعني بان في اي ديال في انسيدونت يعني هادي اللي جايه كتساوي في جي ريفليشي فوا في ار زائد في جي ترونسمي فوا في تي او كاري بيان سور هنا. اوكي و لو كوفيسيون ار تي اللي ديفيني بار هاد لا ريلاسيون هادي. دونك ار كندير في ريفليشي على في انسيدونت، دونك انا في انسيدونت ديما كاينه، و ترونسمي هي في ترونسمي على في انسي. اوكي انسيدونت زعما كتبقى ديما في المقام، انا خصني نضرب في كا تي على كاي دو تيل سورت ديما خص تكون عندك ار زائد تي خصها تكون كتساوي واحد، يعني سكو هي ريفليشي زائد لو كوفيسيون ديال ترانسميسيون كيكون ديما كيساوي واحد. Donc cette relation exprime aussi la conservation de l'énergie incidente. L'onde incidente ne peut être qu'au-réfléchie, ou bien transmise. Donc هذا كيوضح لي بان مثلا جات عندك واحد لوند بواحد او، هذيك الانرجي ديالها سواء غادي تمشي في لوند ترانسمي سواء غادي تمشي في لوند ريفليشي سواء تقسم على جوج، شويه غادي يمشي للريفليشي شويه غادي يمشي للترانسمي. دونك هذه حتى هي عندها علاقه بلا كونسيرفاسيون ديال الانرجي ديال لوند انسيدون. اوكي دونك بيان سور خصك باش تفهم خصنا دي زابليكاسيون اللي نطبقوا عليهم. دونك هادشي اللي غادي يكون في الشابيتر 5 غادي نهضروا على لي كا كاملين تقريبا، غادي نهضروا على البوتونسيال كاري و البوتونسيال انفيني و لو كا لو بلو سامبل هي يعني مارش دو بوتونسيال. وغادي نشوفوا كي كنديروا نحلوا ليكواسيون ديال شرودنجر، كي كنديروا نحدوا او بي، كي كنديروا نحدوا واش سوليوشن فيزيك ولا ماشي فيزيك. دونك هادشي اللي غادي يكون في الفيديو الجاي. تشاو تشاو.